عليه الصلاة والسلام ينيه نبي أمة يدرجن جيتا مسجانا يجبوا الحمد لله رب العالمين أنبياء وشن هلو سبسبوا يسجدوا نبي أمتنا نيا ها يتلك كبرنا حقيقة أنس بن مالك رضي الله عنه رسول عليه الصلاة والسلام سلا إسراء معراج سناجروا منالو يلال أتيت بالبراق براق متالين قربلين يهنسسا نجنو كأحياء كف ياله كبقلو زك ياله مكاكل لا يالنو يبلغ يضع حافره عند منتهى طرفه يالو النبي عليه الصلاة والسلام ዱካውን የሚያስቀምጠው መጨረሻ ያየበት ቦታ ላይ ነው አሉ። አላሁ አክበር እንዴት እንደሚበራያች መጨረሻ ያየበት ላይ ነው ዱካው የሚያርፈው አሉ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም حتى فركبته او فركبته ጋለብኩ ያንን እንስሳ حتى اتيت بيت المقدس እስከምደርስ ድረስ قال فربطته بالحلقة التي يربط الأنبياء أنبياء جمالوچاچون مغواغوجاچون يمياسربت بوتا قلبت لا أسركوت على النبي صلى الله عليه وسلم قال ثم دخلت المسجد يا الله تصوير مشيق هذا بتام ياغواغوال مسجد قبوا عسروا بدن بيتاياچوا عسروا قبوا النبي صلى الله عليه وسلم مسجد فصليت فيه ركعتين ولت ركعة سجدكو قبتشي ثم خرجت فجاءني جبريل عليه السلام بإناء من خمر وإناء من لبن كزام جبريل عليه السلام ولت ركعة يزول لي متى عنده خمر يازنو ሌላኛው ደግሞ ወተት የያዘ ነው فاخترت اللبن ወተቱን መረጥኩ አሉ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ጅብሪል አለይሂ ሰላም اخترت الفطرة ተፈጥሮን መረጥክ አለኝ አሉ فطرة الله التي فطر الناس عليها الله